Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh pour comprendre les mathématiques de la CM2. Donc aujourd'hui nous avons des problèmes procédures personnelles dans la page 29. Donc on passe à la page 29 de ce livret. Donc ici dans les procédures personnelles. Donc il y a la compétence visée. Il y a la compétence visée c'est élaborer une démarche personnelle pour résoudre un problème ولا des problèmes. يعني هنا المتعلم خصو يكون قادر تكون عنده واحد المنهجية شخصية لحل بعض التمارين. إذا chercher et argumenter يعني لنبحث ونستدل يعني نجيبو خصنا الريزونمون. À toi de chercher seul ou avec ton équipe. إذا هذا التمرين هذا البروبليم هذا اللي في هذه البطاقة الخضراء إما يمكن لك ديرو بوحدك وكيمكن لك ديرو في وسط مع ليكيب نتاعك. Donc on va lire le problème. Donc un pain, un croissant et une tartelette. Donc هذا هو لو pain. Donc نشوفو في الصورة هذا هو لو pain. وهذه لا تارتليت وهذا لو كرواسون. دونك ان بان اي ان كرواسون. اذا هنايا واحد يعني هاد لو بان هذا افيك لو كرواسون سا كوت 13 درهم. يعني هادو بجوج الثمن تاعهم 13 درهم. اون تارتليت اي ان كرواسون 22 درهم. اون تارتليت اي ان كرواسون 22 درهم. La question calcule le prix d'un pain, d'un croissant, d'une tartelette. دابا السؤال هو خصنا نلقاو الثمن تاع لا تارتليت والثمن تاع هذه والثمن تاع هذه. ما عندنا حتى واحد. حنا عندنا هنا بجوج هنا بجوج وهنا بثلاثة. إذا دابا هنايا من خلال هذا لو بروبليم هنايا شنو قالوا لينا؟ observe maintenant le travail de Jibril et son équipe puis celui de l'équipe de Faiza. غادي نشوفوا كيفاش خدمت فايزة والكيب نتاعها وكيفاش خدم جبريل والكيب نتاعو. ودونك هنا غادي نتبعوا لا ميثود اللي تبع اللي مشى فيها جبريل. دونك جبريل شنو دار؟ خدا الثمن نتاع لو بري نتاع لا تارتليت اي لو كرواسون. شحال الثمن نتاعهم؟ لا تارتليت اي لو كرواسون دونك سيتادير هنايا 22 درهم لا تارتليت اي لو كرواسون. و لو بان et le croissant et la tartelette 30 درهم. إذا الثمن ديال كلشي 30 درهم. كيفاش غادي المنهجية اللي غادي يتبع اللي تبع جبريل وليكيب نتاعو؟ دونك لو بري ديال لو بان شنو غادي يكون؟ باش نلقاو الثمن ديال لو بان غادي ناخدو الثمن الكلي اللي هو 30 درهم وغادي نقصو منه 22 درهم اللي هو الثمن ديال لا تارتليت اي لو كرواسون. وهنايا شحال غادي نلقاو 8 ديال الدراهم. اذا 8 الدراهم هذا لو بري ديالاش؟ اذا هذا لو بري ديال لو بان. احنا لقينا لو بري دو لو بان. دابا الا بغينا لو بري دان كرواسون شنو نديرو؟ دونك عندنا لو بان اي لو كرواسون 13 درهم. لو بري دو بان اي دو كرواسون 13 درهم. اذا غناخدو لو كرواسون يعني غادي ناخدو 13 درهم وغادي نقصو منها 8. دونك 13 موان 5 est égal pardon moins 8 est égal à 5 درهم. يعني لو بري نتاع لو كرواسون 5 درهم. دونك احنا لقينا لو بري نتاع لو كرواسون 5 درهم. دابا لو بري نتاع لا تارتليت عندنا الثمن نتاع لا تارتليت اي لو كرواسون 22 درهم. اذا غنقصوا 22 غادي نقصوا منها 5 ديال الدراهم وغادي نلقاو دونك 17 درهم. دونك هكذا احنا بطبيعة الحال احنا لقينا الثمن ديال كل واحد. دونك هنايا نشوفوا 17 درهم. دونك الا بغينا نتاكدوا غادي نجمعوا لو تو. دونك عندنا نشوفوا واش كيعطينا هذا الشيء 30 وي كيعطينا 30. دونك سي جوست. دونك هذه لا ميثود ديال جبريل اي سون ايكيب. دونك هذه لا ميثود ديال جبريل اي سون ايكيب. دابا نشوفوا ليكيب دو فايزة. pour calculer nous avons choisi. إذا شنو اختارت فايزة؟ يعني عندنا لو بري ديال لو بان اي لو كرواسون
ها هو لو بان اي لو كرواسون. عندنا لو بري ديال لا تارتليت اي لو كرواسون. سو كي في لو بري توتال شنو غادي يكون؟ جمعات يعني هذا لو بري دان بان اي دان كرواسون عندنا 13 درهم 13 درهم، وعندنا لو بري دون تارتليت اي ان كرواسون 22 درهم. اذا شنو دارت فايزه اي سون ايكيب؟ جمعوا هادشي 22 زائد 13، دونك 2 زائد 3 5، دونك 35 درهم. اذا في هاد 35 درهم شنو عندنا؟ عندنا اون تارتليت وعندنا ان بان، ولكن شنو عندنا ايضا؟ عندنا جوج ديال لي كرواسون، يعني جوج ديال لي كرواسون. اذا دابا باش يلقاو الثمن لو بري ديال لو كرواسون شنو داروا؟ دونك كوم لو بان لو كرواسون اي لا تارتليت شحال الثمن ديالهم بثلاثه؟ دونك عندنا 30 درهم. عندنا الثمن تاع هادو ان تارتليت ان كرواسون ان بان الثمن 30 درهم، راه مديكلاريه في التمرين. دونك الا بغينا نلقاو واحد الكرواسون شنو غنديرو؟ غادي ناخدو هاد 35 درهم اللي فيها ان بان ان كرواسون ان تارتليت وواحد لو كرواسون اضافي، دونك غنقصو منها لو بري نتاع لو بان اي لو كرواسون اي لا تارتليت. غادي ناخدو هذا نقصو منه يدين 35. الا نقصنا منها 30 غنلقاو 5 درهم اللي هو الثمن ديال لو كرواسون. دونك نرجعو للتمرين اللي فات. فوالا لو كرواسون 5 درهم. دونك شنو هو لو بري دابا ديال تارتليت؟ عندنا باش نلقاو الثمن ديال لا تارتليت عندنا نشوفوا لا تارتليت مع الكرواسون الثمن تاعهم 22. اذا 22 نقص منها 5، اذا كتعطينا 17 درهم. وإلا بغيت الثمن تاع لو بان غادي نشوف لو بان مع لو كرواسون عندنا 13. اذا 13 غنقص منها عاوتاني 5، 13 غادي نقص منها 5 وغتعطيني 7، دونك باردون 8. اذا هنا 8. فوالا دونك داكشي اللي لقى ليكيب ديال فايزه سي لا ميم شوز كو ليكيب دو جبريل. دونك as-tu calculé comme eux؟ دونك دابا شنو السؤال هنا؟ لو ريزونمون l'équipe de Jibril à tes camarades. explique le raisonnement. هنا خصك تشرح لصحابك الطريقه باش خدم جبريل. في لا ميم شوز بور لو طرافاي. اذا هنا غادي في القسم الا خدمتو اون ايكيب غتشرح للتلاميذ صحابك في ليكيب الطريقه ديال جبريل والطريقه ديال فايزه. اتي كالكولي كوم او، واش حسبتي بحالهم؟ وي، دونك حسبنا بحالهم. اتي تروفي لي ميم ريبونس، واش لقينا نفس لي ريبونس؟ بيان سور. دونك لقينا لي ميم ريبونس. ها حنا لقينا هنا لو بري ديال الكرواسون لقينا 5 درهم، ها هي. وبالنسبه لو بري نتاع لو بان لقينا 8 درهم بالنسبه لهم جوج، و17 بالنسبه. دونك لقينا لي ميم ريزولطا. اذا هذا يعني ان كل الطرق تؤدي الى روما. وي، دونك نو افون تروفي لي ميم ريزولطا. دونك فوالا بالنسبه لهاد لو بروبليم. دابا اون فا باسي ا جو ميكزيرس. دونك ريزودر. دابا اون فا ريزودر لو بروبليم هذا سويفون هاد لا بروسيدور. هاد لا بروسيدور اللي تبعها جبريل مع فايزه. دونك اون فا سويفر لا ميم ميثود، اون فا ليتيليزي تو لو طون. دابا هاد لا ميثود هادي سي اون ديمارش، هي منهجيه يمكن استعمالها في كل تمرين بحال هذا. دونك combien pèse une banane, une poire, une pomme؟ دونك عندنا هنا une banane, une pomme et une poire. هنا une poire, deux bananes. هنا une banane, poire, pomme. Donc on va utiliser comment faire? On va utiliser la différence pour trouver une banane. Donc غادي نديرو الفرق بين هاد une poire, une pomme, une banane، وغادي نطرحو منهم une poire et une pomme، وغادي نلقاو une banane. Donc première des choses on va trouver la masse d'une banane. Donc عندنا 600 grammes moins 400 grammes. Donc شحال كتعطينا 200 grammes. Donc 200 grammes هي la masse d'une banane. 200 grammes. D'abord pour calculer la masse d'une poire, qu'est-ce qu'on va faire? غادي ناخدو هادي وغادي نطرحو منها la masse de 2 bananes. إذا عندنا 2 bananes et une poire pèse 550. 550 إلا نقصنا منها جوج لي بانان، عندنا une banane فيها 200 غرام
إذا جوج لي بانان غادي يكون فيهم 200 fois 2 c'est-à-dire 550 grammes moins 400 c'est-à-dire que 150 grammes هي la masse d'une poire. Donc احنا لقينا la masse d'une poire. Donc d'abord on va calculer la masse d'une pomme. Donc on va utiliser هنايا عندنا 400 grammes, donc عندنا 400 grammes moins 150 grammes هي la masse ديال une poire. Donc pour trouver la masse ديال la pomme, donc تعطينا 250 grammes. Donc هذه هي la méthode à suivre pour trouver les trois masses ديال les trois fruits. Donc d'abord pour vérifier هادشي شنو غادي نديرو؟ كيمكن ناخدو ناجوتيو les trois. donc غناخدو la masse ديال une pomme وغادي نزيدو لها la masse نتاع une poire اللي هي 150 زائد 200 ونشوفو واش غادي نلقاو 600. donc 0 10 600 grammes. Voilà, donc c'est juste. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant les procédures personnelles pour apprendre les mathématiques de la CM2.